Hi صبايا، أنا سارة. هلا خلصت لكم هذا التمرين، حاولت انه يكون cardio 2024 شيء مميز وحلو وممتع بنفس الوقت وتلاقوا منه نتيجة. عزيزاتي لا تنسوا، اي وحدة محتارة وما لا عرفانة من وين تبلش، انا برأيي تبلش هلا من موقعي، لاني في برامج مجانية جاهزة حسب هدفك بموقعي www.sarahpuffy.com. وكمان اللي حابة يكون في مشرفة فوق راسها تتابع خطواتها واكلاتها وحركاتها، فيها كمان تشترك ببرنامج نيومي عن طريق الموقع او بالتواصل مع صفحة فريق الدعم للرد على أسئلة الاشتراكات sara.newme الانستغرام. So عزيزاتي إذا كنتوا جاهزين خلينا نبلش. كفك ليش طالعة فورا. Yes، بلش بحركات cardio خفيفة. استمتعي فيها. Yes، up شوي صغيرة. برافو عليكي. نفتح نسكر. مثلث. Yes. Yes. Deadlift, come. I love this. بوعدك اليوم مع هذا التمرين شو ما كنتي تكوني معصبة مزعوجة رح تشعري بسعادة غير العادة. Yes. البطن بالظهر. برافو عليكي. That's it. هلا بقى touch فوق. Yes. شو رأيك؟ عشان برافو عليكي. Sweat that thing. رح نفتح مرة ثانية على طرف. Ready؟ نفتح نجي. Hop hop hop. I love this. يعني حرفيا أنا ما بعرف ليش في بعض الصبايا بيقعدوا يعني بينتبهوا حظهم إنه جسمهم ما عم يترتب. برافو عليكي. رح نمشي على طرف. 1 2 3 kick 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 مع الايدين. بدي شوي سرعة مع الايدين. اخر وحدة. Shake shake. Ready؟ طرف هاد. بدي اياكي تعملي دائرة بالذراع، وبننزل بنلمس الأرض وبنبرم الذراع الثاني، بننزل نضرب الأرض. Yes. نمشي kick. إذا كانت عندك مساحة الغرفة كبيرة ممتاز، إذا لا مثلي It's okay. آخر وحدة مكاننا. أي طرف؟ الطرف الثاني. Ready? Let's go. مكاننا. ننزل، نلمس، نطلع. برافو. ننزل، نلمس، نطلع تحت، نفتح. I love this. ونطلع تك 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 تك. بدي شوي jogging. آخر وحدة، آخر وحدة. Step touch مع الذراع. برافو عليكي. نفس نفس. أي طرف؟ Go. مكاننا. Down, touch, up, circle. Down, touch, up. Yes, walk, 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 walk. نفس. That's it. Step touch. عمهلك. اللي رح نعمله بعد شوي step touch مع kick. Okay? Ready? Step tap, sorry. Kick, tap, kick, tap, kick. Hop. الإيدين فوق لما تكوني مستعدة. Tap, kick. ما تفتحي كتير رجليك. Kick. آخر وحدة. Two step. Two step. Two step. Jump. برافو. بدي circles للخصر. برافو عليكي. دوائر حلوة مرتبة يا حلوتي. فخورة فيكي من هون لعند القمر. Yes. بالعكس بالعكس. تذكرتي شو رح نعمل؟ رح نعمل step tap مع ركلة أمامية. برافو عليكي. Ready؟ Tap تاك. ممكن ندمج الإيد. Hop hop hop. أو فينا touch. شغل عضلات البطن. Hop. Yes. رح نعمل بعد شوي خطوتين جانبيات ونسحب. آخر وحدة. Two steps. 1 2 1 2. برافو. That's it. شو رأيك؟ خطوتين touch. 1 2 touch. 1 2 Yes. نفس عميق من انفنا وبنعطي من تمنا، كمان نفس عميق من انفنا وبنعطي من تمنا. خطوات سريعة، برافو عليكي. March in place، مشية، ظهر مستقيم. بدي طاقة. Yes. Yes, that's it. Step. Yes. شو رأيك؟ فوق. نحرك الإيدين ينتحتوا كمان، صح؟ برافو عليكي. That's it. أمام. أنتِ أكثر من رائعة. Yes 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 yes. شو رأيك نسحب لورا؟ برافو عليكي. نرجع ل march in place. March in place. Yes. منعرض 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 مكاننا. Ready? Step touch. هالمرة أمام، نبلش من أمام. برافو عليكي. أنتي أكثر من رائعة. كيف المزاج؟ تمام التمام؟ إن شاء الله يا رب تكوني سعيدة بهاللحظة. صدقيني عم تستفادي كل لحظة بتشتغلي فيها حالك، صدقيني. شو رأيك نسحب لورا؟ نسحب، بنمد ايدنا وبنسحب، لا تتكاسلي. Don't be lazy. برافو عليكي. Two steps coming. 1 2 1 2 1 2 أو تك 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 تك. Ready? Let's clap. على طرف الركبة، على طرف. ركز بالمكان. نفس عميق من انف. أسرع، إيدين فوق، شغلي البطن. Yes. برافو. مع الإيدين سحب سحب سحب. شو رأيك؟ ركبة touch. برافو. Yes, that's great. I love you. Tap tap tap. الركبة ثابتة، لا تحركيها. معي. تك تك تك. Stop. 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 Ready؟ الطرف الثاني. Go. الايدين فوق. شو رأيك؟ نسحب. ايدين ثابتين. نسحب. ركبة. برافو عليكي، تحمليني شوي يا حلوتي. I love you so much. حرفيا tap. البطن مشدودة، بدي اياكي بطاقة. Run. Stop. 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 Kick. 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 Okay, let's go. Back. شو رأيك مع الذراعين؟ ورا. عصرية للمؤخرة، عصرية. عصرية. Ready؟ ضربات أمامية. I know, I know. خدي break، خدي break يا حلوتي، بس ما تتركيني وتروحي أنا أحرق الدهون لحالي. رجعي لي، okay؟ Tap خفيف. الطرف الثاني. ندخل على V step، V step، V step، V step، V step. مكاننا. That's it. الطرف الثاني. برافو عليكي، بدي اياكي يا حلوتي. بس هيك على الطرف tap. الظهر مستقيم، جسم مستقيم، بس هيك. Easy, right? استمتعي فيها لك. شو رأيك؟ نجمع أكسجين العالم كله وناخده، نجمع حب العالم كله وناخده، نجمع حلاوة الدنيا كلها، نجمع سعادة الدنيا كلها، نجمع أكسجين العالم. آخر وحدة، نمشي بمكاننا، نتجهز ل V step الطرف الثاني. Up, up, down, down, up, up, down, down. آخر وحدة. Go. للمرة الطرف هاد. Shake, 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 shake. الطرف الثاني. Shake, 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 shake. برافو عليكي. Tap مع الخصر. بدي تسحبي لي الايد، تحسي فيها. شو رأيك نجمع أكسجين العالم؟ جمعنا shake. نجمع سعادة، حب، yes، صحة، yes. V step، V step. Up، up. آخر وحدة، shake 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 shake. ليكي وشك كيف صار، ما أحلاه، بتجنني. نفس، شايفة الحمار على الشفايف والخدود غير شكل، شايفتك أنا من عندي، شايفتك. Yes. نفس عميق من انفنا وبنعطي من تمنا، كمان نفس عميق من انفنا وبنعطي من تمنا. Yes yes. Walk walk. على فكرة هي آخر حركة ها، بناخد نفس وبنعطي فوق، بناخد نفس بنعطي فوق، بناخد وبنعطي، ونحن عم ناخد بنعمل squat حلوة وبنعطي وبنعمل squeeze فوق للمؤخرة، squeeze، ناخد ناخد squeeze للمؤخرة. برافو عليكي، مكانك. الايدين اسرع ما فيكي. Jumping squat. رح نختم، رح نختم. برافو عليكي. بس هيك نمشي. نفس نفس نفس. مرة ثانية ناخذ نفس، ننزل squat، نطلع نعصر المؤخرة، ناخذ نعصر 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 المؤخرة. برافو. Let's go. Go jump jump jump. خلصنا. برافو، نفس. هلا بدي اياكي يا حلوتي، خلصنا يعني ما ضل شيء، ما ضل شيء، بس بدي اياكي تنزلي شوي هيك. Okay، وبتطلعي plank. ننحت شوي البطن. بس هيك، انزلي على الكوع إذا بتريدي. برافو عليكي. Side side for me. الطرف الثاني. خلصنا على فكرة، خلصنا. بس أنا بحب هيك نحت الخواصر، البطن، الظهر. آخر التمرين. أنا وهون آخر وحدة، بدي اطلع لفوق. فوق. فوق فوق فوق. وريحت. yes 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 yes، خلصنا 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 يا حلوتي. ان شاء الله اكون قدرت اساعدك اليوم. استمري على هذا التمرين، الاستمرار على هذا التمرين حرفيا رح يعطيكي نتائج جدا جدا رائعة باذن الله. so عزيزاتي هذا كان كل شيء اليوم. اذا عجبك الفيديو لا تنسي تعملي like، please اعملي لي like قبل ما تطلعي، والاشتراك بالقناة اذا كنتي مشاهده جديدة. بحبكم كثير، اشوفكم بعدين، bye.